السلام عليكم، يعطيكم العافية. اليوم إن شاء الله راح يكون الفيديو عنا عن تحليل الأداء للاعب محمود زعترة. تحليل أداء اللاعب في مباراة الكلاسيكو، مباراة الوحدات والفيصلي. هاي المباراة زي ما احنا عارفين اللي انتهت بفوز الوحدات بهدفين مقابل لا شيء. زعترة كان بتميز بالسرعة، كان بتميز في مهاجمة المساحة والتوقيت المناسب للجري، الارتقاء العالي، اللياقة البدنية العالية والقوة، بالإضافة إلى الدور الدفاعي والرجوع في المساندة والتغطية. يتميز زعترة بقراءة المنافس المدافعين بشكل جيد، كان لاعب قوي داخل البوكس والتحرك الجيد في أرضية الملعب. فعلا اللاعب محمود زعترة قدم نفسه بقوة من خلال هذه المباراة، كان نجم كبير، تسبب بركلة جزاء، سجل الهدف الثاني، كان مزعج لدفاع الفيصلي، مزعج لقلبي الدفاع، مزعج لأظهرة دفاع الفيصلي، بالتناسق والتناغم مع الأجنحة بالعوضات وأحمد زريق، فكانوا يشكلوا مثلث قوي. الآن خلينا مع تحليل الأداء للحالات الفنية والتكتيكية وتحركات محمود زعترة خلال مباراة الكلاسيكو. خلينا نتابع مع بعض. نبدأ أول شيء بالحالة الأولى. زي ما احنا شايفين كان هذا تقريبا الوصول الثاني لنادي الوحدات على مرمى نادي الفيصلي. نشوف محمود زعترة وين كان متواجد، ونشوف كيف اللاعب يجيد مهاجمة المساحة الفاضية. واللي لفت انتباهي الآن التواصل بينه وبين أحمد السمير في تنفيذ الكرة العرضية. نشوف هاي كانت الانطلاقة الأولى لمحمود زعترة من خلال هذه المباراة، كانت فرصة خطرة لولا تدخل الحارس عبد الله الزعبي. هاي من زاوية تانية. الحالة الثانية من الحالات اللي منا احنا نشوفها، نشوف محمود زعترة كيف الآن بتحرك على منطقة المساحة أيضا، ونشوف كيف دخل لمنطقة ال 18 ومراقبة الكرة والارتقاء العالي وتسديد الكرة بالرأس، لكن عبد الله الزعبي أيضا كان بالمرصاد. نشوف حركة زعترة عشان يطلع من مصيدة التسلل، كيف أخذ مساحة ومكان مناسب وارتقاء الكرة، وأعطى خيارات عديدة للاعب المنفذ أو اللاعب الممرر للكرة. الحالة الثالثة من حالات المباراة، نشوف مهارة الحجز على الكرة وإعطاء تمرير الباص للاعب أنس العوضات. نشوف كيف اللاعب دوران المنطقة الخالية، ولكن خان هون الاستقبال. أيضا من الحالات اللي احنا بنحكيها حالة ضربة الجزاء اللي تسبب فيها. نشوف كيف انطلق بسرعة وتسبب في ضربة جزاء وهدف أول لنادي الوحدات. نشوف الحالة مع بعض، كيف من دائرة منتصف الملعب سبرنت سريع وإعطاء الإشارة باليد للاعب زريق واللعب بالفراغ، وأسلوب جميل جدا. نشوف الآن من الزاوية الثانية، نشوف التمريرة من أنس العوضات، وزي ما احنا شايفين بالشاشة تواجد اللاعب زعترة بين قلبين دفاع الفيصلي، والتنسيق والتناغم مع أنس العوضات ومهاجمة المساحة، وبالتالي استغلال سرعته العالية والتسجيل الهدف الثاني. نشوف الهدف من زاوية أخرى. سرعة اللاعب، يمتلك اللاعب سرعة وانطلاقة قوية حقيقة من الثبات. الحالة التالية لمحمود زعترة، نشوف أثناء الضغط المتقدم للجناح الأيسر زريق وقطع الكرة. نشوف زعترة وأيضا كيف لغة التواصل أيضا مع الجناح اليسار باليد. لم تصل الكرة له، وتابع أنس العوضات الكرة أوفر على رأسه، إلا أنه مضايقة الحارس الزعبي حالة دون ذهاب الكرة إلى المرمى. نشوف تقدم اللاعب والسرعة، ولكن أيضا بالعارضة. الآن بدنا نشوف، خليكم معنا قصة هذه الفرصة. إذا أنتم شايفين معنا الوقت كان 65 و23 ثانية. اللاعب زعتر موجود على قوس خط ال 18، وهجمة مرتدة لنادي الوحدات. نشوف نتابع سرعة اللاعب الآن، خليكم معنا. سرعة اللاعب الآن سرعة قوية، يتابع الآن الأوفر من أنس العوضات،
لعب الكرة بالرأس الآن الدقيقة 65 و34 ثانية، أي تقريبا يعني استغرق من 10 إلى 11 ثانية للعب الكرة، وكانت فرصة خطيرة للاعب محمود زعترة، ولكن تصدي الحارس مع القائم حال دون تسجيل هذا الهدف. الآن نشوف اللاعب كيف أخذ خطوة إلى الخلف، فرغ لنفسه وسدد، ولكن خانوا التسديد داخل المرمى. وضعية الجسم أتوقع لم تكن مناسبة، أتوقع وضعية الجسم لم تكن مناسبة 100% أثناء التسديد. هون من نيجي حقيقة المساندة الدفاعية لمحمود زعترة، نشوف اللاعب كيف عم بيساند وبيعمل زيادة عددية مع لاعبي نادي الوحدات في الثلث الدفاعي لنادي الوحدات، وعم بشكل ضغط على اللاعبين الفيصلي. أيضا بيرجع لنص الملعب وبيعمل إسناد وتمرير للاعب الطرف، كلها يسجل لمحمود زعترة. والتمرير في المساحة، فهو شارك في العملية أو في الواجبات الدفاعية والواجبات الهجومية. مهارة الاستلام والتسليم أيضا من المهارات اللي بتمتع فيها اللاعب. وأيضا نشوف مهارة تمرير الكرة بالهيد بالرأس، لأن اللاعب يمتلك مهارة قوية بالتمرير الدقيق بالرأس والتصويب بالرأس. في نهاية هذا التحليل، احنا بنحكي لمحمود زعترة هذا اللاعب الذي يمتلك مواصفات المهاجم القوي، مواصفات المهاجم السريع، بنية جسمانية قوية، طول 185 سنتي، اللاعب عمره 30 سنة، لعب في أندية عديدة، وكانت بداياته في الفئات العمرية في نادي الوحدات، ومن ثم انتقل إلى فئة الشباب في نادي الفيصلي، وكان له تجارب عديدة في الأندية الخليجية والعربية. من بعض الأندية اللي لعب فيها نادي السويق العماني، بالإضافة إلى نادي البساتين البحريني، ولعب في الأردن في أندية نادي يرموك عمان ونادي الأهلي ونادي الجزيرة ونادي السلط، واستقر به المطاف في نادي الوحدات. نتمنى من الجهاز الفني لمنتخبنا الوطني رصد اللاعب محمود زعترة، ومخاطبة الجهات المختصة ومساعدته في الحصول على الرقم الوطني، كون اللاعب مثل منتخبنا الوطني للشباب والمنتخب الأولمبي، ولكن عدم حصول على الرقم الوطني لا يؤهل اللعب في منتخبنا الوطني. وجود زعترة بيعطي خيارات عديدة للجهاز الفني، بصير عندنا أكثر من مهاجم داخل البوكس مثل زعترة، مثل بهاء فيصل، أيضا في لا ننسى دردور، ما بننسى يزن عماد. فبصير هناك خيارات عديدة لمنتخبنا الوطني. في نهاية هذا التحليل بنتمنى أن نكون قدمنا جزء لما قدمه اللاعب محمود زعترة في هذه المباراة، على أمل أنه يستفيد منه منتخبنا الوطني بشكل عام ونادي الوحدات بشكل خاص. نتمنى منكم إذا عجبكم الفيديو أنكم تدعمونا بالاشتراك بالقناة، وأي تعليق احنا جاهزين للرد عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.